اروح اشرب هذا الالف بطل بيبسي وبكست بسكت. فك عمو. لا عمو حبيبي. بس اريد اشتري بطل بيبسي وبكست بسكت. اشتري عمو اشتري. هذا البسكت. اشتري يا عمو. اشتري بطل بيبسي. هاي عمو، هاي بس اثنين بيبسي وبسكت. يلا عمو. من والديك. والديك عمو والله. هات بيبسي. وهذا بطل بسيبس والله اللي شربه اسوي سم عليه. روح ابرد زين ابرد. اسمعوا، انا البيت اللي هنا اشتريت بطل بيبسي خليته بالثلاجه. دير بالكم واحد يتقرب يمه، اللي يتقرب يم البيبسي مالتي اموته، انسفه، اسرح له، سمعتوا؟ وقد احضر من انذر. سمعتوا ولا لا؟ لو اعيد بعد. دير بالكم واحد يتقرب يم البيبسي، هذا اشتريت بطل ما اشتريت بطل اثنين. الله الله، سمعتوا؟ وقد احضر من انذر. بعد ما عندي خوش، سمعتوا؟ والبيبسي خوش. فما وحشة؟ كبير؟ انت؟ كبير؟ انت؟ يما امشي. دير بالكم واحد يشرب البيبسي، اللي يشرب البيبسي، البيبسي شنو؟ البيبسي موته. هاي لا تقول مصطفى ما قال. يما ها يما. يا بعد روح يا يما، اشتريت لي بطل مال بيبسي. خوش، صار لي هواي اجمع على مدى اجيب لي بطل مال بيبسي واشربه. خوش؟ لا تخلين هذول اخواني يشربونه. ماشي يمه؟ صار يا يما. يا بعد روح يا يمه. اقول لك ابوي وين؟ بالمطبخ. ابوي بالمطبخ. بس لا راح اشوف البطل ويشربه. فيش هذا من جابه يا بطل؟ ولا خوش زلمه؟ يمكن. انت بابا هذا مالتك مو طيب، شوفه. هو انت ايش خليت ببطل بيبسي؟ سفتك كلها وتقول مو طيب، ليش؟ هذا البيبسي افتح، جايب لي بيبسي ب 500 بكي، ما طيح حظك. ليش شمرت البطل؟ ليش؟ لا لا يا ظالم يا ظالم تجرح احساسي، انت اللي بعتني بعتني يا اعز ناس. لا بقول مو طيب، واحد يقول حكي مو طيب. انا شرب لي شويه بكتك وخاطرك. الحمد لله والشكر، شربت لي بيبسيه.